يا كابتن احمد حسام ميدو انا كان عندي ابني ورحت بيه انديه عشان العبها، يعني في قالوا لي عاوزين فلوس، اللي قال لي 20,000 واللي قال لي 15 واللي قال لي 30، يعني مش عاوز اتكلم في النقط دي. يا كابتن احمد حسام ميدو ده اللي حصل بالظبط. الناس يعني كانت عامله اعلانات واتصلت بيهم قالوا لي مبالغ ضخمه، فالموضوع مش صغير. لكن لما نيجي نحط النجاح يعني، وفي الاخر انا قعدت ابني هوديه فين؟ وكان بيتمرن وكان واخد كل، يعني موضوع مش عاوز اتكلم فيه. لكن انت النهارده انت بتلاقي ان في المغرب او المملكه المغربيه في وعي وفي مشروع حقيقي. واحد فقير ومش لاقي وعنده ابن عنده موهبه، في تنميه عشان اللاعب ينجح، عشان البلد تنجح كرويا والاداء ينجح. ففي فرق كبير جدا. انا اجي اقارن ايه؟ اقارن اللعيبه او الناشئ او الواد الموهوب عشان يلعب في نادي واحد